السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معايا في العرض الرمضاني الخاص ببيم. كاين هذا الفرن الغازي اللي الثمن ديالو 2300 درهم. كاين كذلك العجانة اللي الثمن ديالها 550 درهم. مولينكس اللي الثمن ديالها 230 درهم. كاين هاد العصاره ديال الليمون اللي الثمن ديالها 300 درهم. كاينه هاد الكوكوط صغيرة اللي الثمن ديالها 330 درهم. كاين كذلك هاد الابريق للشاي الثمن ديالو 100 درهم، تيهز تقريبا ايطرو شي حاجة. كاينه كذلك هاد العصاره الكهربائية اللي الثمن ديالها 100 درهم. كاين كذلك هاد جوج ترموسات الثمن ديالهم 120 درهم. كاين هاد السجادة اللي الثمن ديالها 100 درهم في جوج الالوان كيف تتشاهدوا معايا في الصورة. كاين كذلك هاد المجموعة ديال 3 الكؤوس ب 12 درهم. كنشكركم على المشاهدة ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.